السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت نشارك معكم هاد الدريس هذا في هاد الشكل هذا، كيجي رائع وكيجي زوين. كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. بسم الله، توكلنا على الله. غادي نبدا بهاد الغريزة هذه الاولى. غادي ندخل البره من وسط هاد الخويط هذا، غادي نجي لها الغريزة هذه ديال الحبكة، غادي نخدم فيها غريزة، وغادي نجي لهاد الغريزة هذه اللي تكونت ليا، كنلوي ثلاثة اللويات، كنطلع الفوق بهاد الطريقة هذه باش كتمشي السنينه ديالك تتمشي واقفة. السر ديال الدريس لا بغيتيه يجيكم معاود واقف وزوين، دائما كتلوي ثلاثة اللويات بهاد الطريقة هذه. يعني غادي ندخل الابره من هاد الغريزة هذه، كتلوي دوك ثلاثة اللويات، كتطلعي الفوق وكتجريه بهاد الطريقة هذه باش كتمشي لك الدريسه واقفة. صافي، غادي نزيدها مع هذا الرويس هذا هكايا. ها صافي، دابا عندي الخيط لتحت، غادي نجي لها الغريزة هذه، غادي نبدا نغلف هاد الدريسه هذه. باش كنغلفها غادي نجي لهاد الغريزة هذه وكنعمل غريزة، ها هي هنايا. ها غادي نجي كذلك غنرجع لهاد الغريزة هذه كنغلفها، غادي نعقب نرجع مع هاد الغريزة هذه، غادي نخدم غريزة، غادي نجي لنفس هاد الغريزة هذه كنخدم كنغلف الدريسه بهاد الطريقة هذه، وغادي نعقب نجي مع هاد الغريزة هذه وغادي نعمل غريزة كذلك. غادي نجي ثاني لهاد الغريزة هذه كنخدم غريزة بهاد الطريقة هذه، وغادي نعقب نرجع مع هاد الغريزة هذه كنخدم غريزة. صافي، وكتمشي لك الدريسه واقفة. وغادي نعقب نغلف الدريسه، كتحاولي تعمريها باش تجي عامرة وزوينه. صافي، وغادي نعقب نخدم هنايا ها غريزة، يعني خدمتها على 5 خطرات، 1 2 3 4 ها 5، 5 الخطرات علاش خدمتها. صافي، غادي نعقب نخدم غريزة هنايا ها، وغادي نعقب نخدم غريزة اللي غادي نبدا فيها دابا الدريسه، ها هي اللي غادي نبدا فيها الدريسه. دائما كتلوي 3 لويات، كتطلعيها الفوق هكايا ها. صافي، غادي نغلف هاد السنينه هادي وغادي نخدم غريزة هنايا ها، وكنكون سنينه، وغادي نجي لهاد الرويس ديال هاد السنينه هادي كنخدم سنينه. صافي، الخيط دابا عندي لتحت، غادي نجي لها الغريزة هادي هنايا ها، وكنبدا نغلف الدريسه ديالي، وغادي نعقب معاها الغريزة هادي هنايا ها كنخدم غريزة. غادي نجي لنفس هاد الغريزة هنايا ها كنغلف هاد السنينه، وغادي نرجع مع هاد الغريزة هادي كنعمل غريزة. غادي نجي لهاد السنينه هادي غنغلفها، وغادي نعقب نرجع مع هاد الغريزة هادي كنعمل غريزة كذلك هنايا ها كنغلفها، وغادي نجي لهاد الغريزة هادي كنعمل غريزة. وكيجيو هاد الغريزات هادو باينين في المنيضر ديالهم، تيجيو زوينين. غادي نزيد التغليفه الخامسة. صافي، وغادي نعقب نخدم غريزة هنايا. الطريقة ديال هاد الدريس راه ساهله. صافي، دابا غادي نخدم غريزة هنا في الحبكة، وغادي نعقب نخدم غريزة اللي غادي نبدا فيها الدريسه ديالي هكايا بهاد الطريقة. كنغلف هاد السنينه هادي، غادي نعقب نخدم غريزة، وغادي نخدم سنينه كنزيها مع هاد الدريسه هادي، وكتلوي 3 لويات كتطلع الفوق. صافي، الخيط عندي لتحت، غادي نبدا نغلف هاد السنينه هادي فهاد الدريسه هادي، كنبدا نغلفها وكنعمل غريزة هنايا. غادي نرجع لنفس الغريزة، غادي نغلفها وكنثبتها بغريزه هنايا، وكتجي ديك الدريسه رائعة وكتجي زوينة. كذلك غادي نرجع نغلفها هنايا ها، وغادي نعقب نثبتها بغريزه، وغادي نجي لها الغريزة هذه كنغلفها، وغادي نعمل هنايا ها غريزة. صافي بقات لي وحده، يعني 5 الخطرات. علاش كنغلفها؟ باش كتجيني ديك الضريسه واقفة وزوينه. صافي وغادي نعمل هنايا غريزة هكايا بهاد الطريقة. صافي الخيط عندي غادي نثبتو هنايا بغريزه باش دائما الضرس واخا تصبني واخا ما عرفت شنو ما كيتفكش لك. وغادي نثبتو هنايا كندفن الخيط هنايا فتو. فاش كتدفني هاد الدفنه راه ما كتخافيش على الضريسات ديال كيتفكوا ولا مع الصابون ولا شي حاجة. صافي تتبقى الخديمه فيكسيه ما كتفك ما حتى حاجة. صافي غادي نعقب نفس الغريزة، غادي نثبت الخيط فيها وغادي نخدم غريزة حداها. صافي وكنبدا في السنينه ديالي. غادي نغلف هاد السنينه وغادي نبدا في السنينه الاخرى اللي حداها. كنلوي 3 لويات كنطلع للفوق، وغادي نجي لهاد الرويص ديال هاد السنينه حتى هي كنخدم فيها سنينه بهاد الطريقة هادي. الخيط دابا عندي لتحت، غنجي لها الغريزة هادي كنغلف هاد السنينه هادي وغادي نعمل هنايا غريزة كنثبتها بغريزه. صافي كذلك غادي نجي لها الغريزة هادي كنغلف الضريسه وكنثبتها هنايا بغريزه. كذلك هنا كنغلف الضريسه وتنثبتها هنايا بغريزه. كذلك هنا غادي نغلف السنينه وتنثبتها بغريزه. على 5 الخطرات كنغلفها باش كتمشي ديك الضريسه ديالك واقفة وكتمشي زوينة بهذه الطريقة هذه. صافي من بعد ما خدمت الضريس غادي نجي لها الغريزة هذه اللي هنايا في هاد الضريسه هذه، هاد الفوقانيه ديال هاد الرويس ديال هاد الضريسه، وغادي غادي نثبت فيها الخيط بهاد الطريقة هذه. صافي غادي نعقب ونجي نيت نفس الغريزة هذه اللي في هذا الرويس هذا، كنعمل فيها غريزة بهاد الطريقة هذه هكايا. كتخلي الخويط هنايا فين غادي تحبكي عليه، ما تخليه بزاف ما تخليه مزير بزاف، المهم على قياس ما بين المسافة ما بين الضريسه والضريسه. غادي نعقب نرجع معاها الغريزة هذه هنايا ها هي كاهي كنثبت فيها غريزة بهاد الطريقة هذه. صافي وها الخويط هذا كيجي متساوي مع الاخر. غادي نرجع الخيط هنايا عندي لتحت وغادي نبدا نحبك على هاد جوج خويطات، كنبدا نعمر فيه. يمكن لك تعمري تحسبي التعميره علاش غادي تعمري، باش كتمشي لك هاد الحبكة هادي مقاده، يعني كتحسبي المسافة شحال هذا، كتحسبي الحبكات شحال اللي عمرتي فيها باش كتمشي لك مقاده. عمرتها على 8 الخطرات. صافي غادي نمشي معاهم كاملين ب8 الخطرات. صافي غادي نجي لهنا غادي نثبتها بغريزه. صافي من بعد غادي نجي لهذا الرويس ديال هاد السنينه هادي كنعمل غريزة هكايا بهاد الطريقة هادي. صافي ها الخويط هو هذا علاش غادي نحبك عليه، غادي نرجع معها الغريزة هادي نفسها، كنثبت الخيط. صافي وغادي نرجع دابا الخيط عندي لتحت باش غادي نبدا نغلف على هاد جوج خويطات، غادي نبدا نحبك عليهم هكا بهاد الطريقة. ها وحده، ها جوج، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8. انا عمرتها. حبكت عليها على 8 الخطرات. صافي غادي نجي لها الغريزة هذه ديال هاد الرويس هذا ديال هاد السنين هنايا، ها وغادي نثبتها بغريزه هاد الحبكة هذه باش كتجي ثابتة وواقفه هكايا. ها صافي غادي نجي دابا لها الرويس ديال هاد الدريسه هذه، غادي نعمل غريزة الخويط هو هذا عندي، غادي نعقب نرجع نفس الغريزة هنايا، ها غادي نخدم فيها غريزة هكايا. ها.